اللهم إنك قبضت روحه إليك وقد احتاج إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا وأنت أعلم به منا. اللهم إن كان محسنا فزدنا إحسانا وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته واغفر لنا له. اللهم احشره مع من يتولاه ويحبه وابعده من ان يتضرر منه ويبغضه. اللهم الحقه بنبيك صلى الله عليه واله وسلم وعرف بينه وبينه وارحمنا إذا توفيتنا يا إله العالمين. اللهم اكتبه عندك في أعلى عليين واخلف على عقبه في الغابرين واجعله من رفقاء محمد وآله الطاهرين صلواتك عليهم أجمعين. وارحمه وإيانا برحمتك يا أرحم الراحمين. وعندك نحتسبه يا رب العالمين وشفعنا فيه يا أجود الأجودين ويا أكرم الأكرمين. اللهم عفوك يا عفوك يا عفوك. الله أكبر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله